السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدي الخلق أجمعين. نتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يلقاكم كيف العادة في حال جيدة وفي أحسن الأحوال. اليوم بإذن الله نشارك معكم واحد المادلين أو كاب كيك، كل واحد شنو كيقول ليه، اللي ساهلين ماهلين بواحد الكريمة غزالة وبنينة. ما شهيتكم في هذيك الكريمة، هي كطيب هي طيبتها وبقيت أنا كناكل منها قبل ما نديرها في الكاب كيك. فعلى بركة الله نبداو في المقادير والطريقة. غادي نحتاجو جوج ديال البيضات، نوضعوهم يا اما في الطراب يا اما في الخلاط الكهربائي يا اما نخدموهم يدويا، يعني لكم واسع النظر على حسب متوفر وعلى حسب اللي بغيتو. ضفت على جوج بيضات كاس الا ربع ديال السكر سنيده وقبيصه ديال الملحه غير لتعديل الذوق. غادي نبقى نحرك هاد المكونات هادو مزيان مزيان حتى ينسجموا عندي والخليط يكون قرب شي شويه ولا بيض، يعني ما كيبقاش اصفر. كنضيف عليهم نصف كاس من زيت نباتيه، كنستمر في التحريك وغادي نضيف عليهم جوج ديال المعالق ديال ياغورت بنكهه الفاني. يمكن لكم تعوضوه بنصف كأس من الحليب أولا الحليب السائل، أولا نصف كأس من عصير البرتقال، أولا دانون صغير هذاك ديال درهم. كنضيف عليهم جوج ديال الكؤوس ديال الدقيق وخمارة ونص. غادي نخلط هاد المكونات مزيان مزيان حتى نحصل على القوام اللي بغيت. بالنسبه للدقيق حتى تحصلوا على قوام يكون شي شويه ثقيل كيف ما كتشوفوا معايا، يعني على حسب الدقيق واش كيشرب او لا. فهذا هو الخليط اللي كنحصل عليه، كيكون شويه عاقد بالمقارنه مع الخليط ديال الكيكه. فإلا كان خفيف فهي كتهبط كتنفخ وكترجع تفش، اما الا كان ثقيل فهي كتحافظ على داك الحجم ديالها كتبقى منفوخه. صافي هنايا غادي نبدا نعمر هاد القوالب اللي عندي اولا الكويغطات. فانا هنايا الخليط اختاريت اني نديرو في بلاستيكه ونخدم به احسن من المعلقه، حيت المعلقه كتجي شويه ثقيله في الخدمه وكتوسخ لينا المول، يعني كتبقى انت كنخدموا بها وهي كتبقى تقطر. فمن الاحسن اننا نخدموا في بلاستيكه كيجي اسهل، وكنبقاو نعمرو حتى كنفوتوا النص شويه وكنحبسوا. غادي نستمر حتى نكمل هاد الكويغطات كاملين ونبدا ندير في الشكلاط. فانا هنايا بديت كنوضع في الشكلاط كيف ما كتشوفوا. خديت شكلاطه مربعه وكنقسمها على جوج وكنوضع الوسط. الا بغيتوا كميه الشكلاط في المادلين تجي كتر يمكن لكم توضعوا هذاك المربع كامل. بالنسبه لهذا الخليط هذا فهو كيعطينا 12 حبه، ولكن انا عطاني غير 11 حيت استعملت الياغورت وكان عاقد، يعني ما كانتش كميه السوائل كثيره. فانا غادي ندخل هاد المادلين هادو للفرن اللي غادي يكون بارد ما مسخنش من قبل، وعلى نار اللي متوسطه، يعني اللي كنطيبوا عليها الكيك العادي كيف ما كتشوفوا هنايا. فهذا هو الطياب ديالها، كيجيو خفافين وهشاشين. ودابا غادي ندوزو نوجدو الكريمه، كريمه البنينه. خديت لهاد الكريمه كاس ديال الحليب، ضفت عليه جوج معالق ديال سنيده، انا هنايا درت غير معلقه ونص حيت عندي مركز الحامض شويه حلو، وملعقه كبيره ديال النشا. فانا هنايا النشا بغات تخوى غير بزز. غادي نبقى نخلط هاد المكونات هادو. اللي ما عندوش مركز الحامض فانا مركز الحامض خدمته معاكم، غنخلي نخلي الوصفه في صندوق الوصف، الرابط ديالها في صندوق الوصف. وغادي اللي ما عندوش يقدر يخدم بعصير حامضه ويحك القشور ديال الحامض، ويحاول يحك غير قشور الصفرين بلا ما يوصل لهذيك القشره البيضاء باش تجي الكريمه ما مراش. غادي نستمر في التحريك على نار مهيله حتى تعقد عندي الكريمه ويولي القوام ديالها ثقيل. فهي هنا بدات كتعقد كيف ما كتشوفوا، وغادي نستمر حتى تعقد ونحيدها من فوق النار. كتولي بحال هذا الشكل هذا، ونضيف عليها واحد المعلقه ديال الزبده.
هاد الزبدة هادي كتعطينا اللمعان الكريمة ديالنا وما كتخليهاش تجي ناشفة. كيف ما قلت لكم هاد الكريمه كتجي غزاله، يمكن تستعملوها في اي حاجه ديال الكيك اولا لي طارطوليت صغار اولا اللي بغيتو. ممكن لكم تضاعفوا حتى الكميه الا بغيتو تستعملوها لشي حاجه اخرى، اولا ضاعفتوا الكميه ديال المادلين يمكن تستعملوا حتى هذه وتضاعفوا الكميه ديالها. حتى هي اختاريت انني نخدمها في بلاستيكه على هذا الشكل هذا، واخا انا هذيك بلاستيكه ما ساعدتنيش الصراحه، تقبات على جوج مرات وزينوا باي حاجه بغيتو. فانا زينت بهاد الحبيبات هادو حليوات صغيورين، وانتوما زينوا على حسب المتوفر عندكم. فكيف ما كتعرفوا الوليدات كيعجبهم هاد الشيء هذا ديال اللوينات، فقلت علاش لا ما نديرش هادو. يمكن لكم ديروا شويه ديال الكاوكاو مهرمش، يمكن لكم تزينوا بشويه الشكلاط اسود هكا تحكوه، اولا ديروه غير تقطعوه بالموس اولا اللي حبيتو. فكيف ما قلت لكم راهم كيجيو زوينين وهشاشين، والمذاق ديال الكريمه كيجي حتى هو غزال غزال. كنتمنى انكم تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. فانا كنشارك معكم غير الطريقه، وانتوما يعني كيبقى لكم الاختيار في التزيين في اي حاجه. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال المادلين ديالنا. بالنسبه لهذاك الشكلاط لداخل فهو حتى هو كيجي غزال وكيعطي واحد اللمسه، يعني كتفاجئي به الوليدات الصغار وحتى الكبار، علاش لا؟ ما كيكونوش متوقعين انهم غيلقاوه. كيف ما كتشوفوا هنايا يعني عين المنظر كيبانوا انهم خفافين وهشاش. وكيف ما قلت لكم الا بغيتو تضاعفوا الكميه ديال الشكلاط الوسط يمكن لكم تضاعفوها باش تحصلوا على كميه اكثر. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ودمتم في رعايه الرحمن.